عليكم. ولد هسه انتو اجتمعتوا، منتظر الصغير، مهدي الكبير، عباس الوسطاني، منتظر انت الصغير وانت الفهيم، عباس انت اكبر اخوتك، ومهدي انت الوسطاني المعتمد عليك. ولدي راح اعطيكم شغلة لازم تروح تنفذوها، بس كائن من يكون ما كائن من يكون ما يشوفكم جوه ولا فوق ولا يسار ولا يمين. ولدي اني قضى عمري واني شيخ العشيرة اللي فوه، واني شيخ العشيرة يذبح البرتقالة راح اخليه شيخ العشيرة، هو يخدم مكانه، هو يحل الطلايب بمكاني. ولدي يلا روح ذبحوها. انا ذبحها، انا شقيت البرتقالة، بس ابوي ما ادري ليش ايش عنده ويقول كائن ما يكون، كائن ما يكون. لا شوف اكو من تذبح البرتقالة، اجيت مكان كائن من يكون، جوه ماكو، فوق ماكو، يمين ماكو، يسار ماكو. انا راح اراويها لابوي وبلكت يخليني الشيخ مكانه، انا الكبير لازم يخليني الشيخ. ابوي قال لي ولا اريدك تذبح البرتقاله واريدك تشقي البرتقاله، بس اريدك ولا واحد يشوفك، ولا فوق ولا جوا ولا يمين ولا يسار، وقال كائن من يكون ما يجوه. لازم انا اشكك على بلكت يخليني الشيخ على مده اصير قدام اخوته انا ثقيل وهاي. يا الله بس خلينا نبوع يسار، اشوف اكو خاف اكو واحد. ماكو اي واحد، ماكو اي واحد، لازم اساعدك البرتقاله. يلا 1 2 3. اوف بس ابوي ما ادري ايش عنده، قال لي ليش يذكر البرتقاله ما ادري، بلكت يخليني الشيخ. يلا خل ابوي قال لي اذبح البرتقاله، افشق البرتقاله، قال لي افشق البرتقاله، ابوي قال لي افشق يقول برتقاله، بس قال ولا كائن من يكون ما يشوفك، كائن من يكون ما يشوفك، ولا يمين ولا يسار ولا جوا ولا فوق، وانا راح اذبح البرتقاله. لا الله يشوفني، الله يشوفني، الله يشوفني، وين ما اروح يشوفني، الله يحميه وين ما اروح، الله يشوفني. وابوي عرف شنو قصده ان شاء الله. ابوي هذني البرتقالات مثل ما قلت لي سويتهم، ولا كائن من يكون ولا شافني، ولا جوا ولا فوق ولا يسار ولا واحد. رحت مكان المارد الازرق ما يشوفني، المارد الازرق ما يشوفني. وهذين البرتقالات بويا انا مثل اخوي مهدي ذبح هذين البرتقالات، ولا كائن من كائن ما يشوفني، ولا يسار ولا يمين ولا فوق ولا جوا، ولا فوق ولا جو شافوني. بويا مثل ما قلت لي ان شاء الله وعدنا ما يروح على فاضي لان البرتقالات. بويا لعد انت ليش ما ثقت ترقي؟ ليش ما نفذت وعدي؟ برتقالي الله سبحانه وتعالى في كل مكان. انت قلت لي ولا يشوفك جوا ولا يمين ولا يسار ولا فوق، بس بويا الفوق الله، الله كل شي يشوف. وإن شاء الله وصلت الرسالة لكل واحد ما حط الله بأمله وما يدري الله يباوع عنك وين يروح وين يجي. صح أي هسه مثل الكرة الأرضية الله وين يقدر الله يباوعك، وحاط إيمان، حط إيمانك برب العالمين وكل شيء يصير لك. واني ما شقيت هالبرتقالة لأنه الله يباوع لي. وهذا اللي يقول هذا يمين ولا يسار ولا فوق ولا جوا، هذا يعتبر من الثائبين او الكفار. يعني اخوتي بعدهم ما يفتهمون. وان شاء الله هاي البرتقاله ما ذبحتها لانه الله. انت ابني منتظر، هذا الجواب الصحيح. فهمتوا؟ هذا قلت لكم اني واريد واحد يمين، قلتوا لي لا ما شافنا، يسار قلتوا لي لا ما شافنا، جوا قلتوا لي لا ما شافنا، قلت لكم فوق قلتوا لي لا ما شوفنا. بس الله فوق يباوع كل شي بشر يسوي شغلات. ان شاء الله افتهمتوا من هاي الرسالة. والشيخ راح يصير الصغير منتظر. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله.